أغلقت وزارة التنمية الاجتماعية خلال الشهرين الماضيين مركزين لذوي الإعاقات، وأنظرت 14 مركزا، وذلك ضمن زياراتها المستمرة لمراكز ذوي الإعاقة للتأكد من نوعية الخدمة المقدمة لهذه الفئة وضمان عدم حدوث تجاوزات إدارية تتعلق بالمراكز. وقال الناطق الإعلامي في وزارة التنمية الاجتماعية الدكتور فواز الرطروط أنه خلال الشهرين الماضيين نفذت الوزارة 233 زيارة ميدانية، منها 161 زيارة من قبل مديريات التنمية الاجتماعية و72 زيارة من قبل مديرية شؤون الأشخاص ذوي الإعاقة. وأضاف الرطروط: ترتب على هذه الزيارات إغلاق مركزين وإنذار 14 مركزا وتصويب أوضاع 217، مشيرا أن عدد الزيارات التي نفذت باليوم الواحد بلغت 4 زيارات لمراكز رعاية ذوي الإعاقة.